فديت. مناش؟ البلاد هذه فاد منها. كيفاش؟ هكذا فاد منها على الاخر. تو نحب نتكلم من بعد تقول لي فاد على الاخر، عليه فاد؟ هذه بلاد نتاع بودورو قيدها الكل. انا كنت عايش في ايطاليا. والدورو قداش من فرنك؟ كيفاش؟ والدورو قداش من فرنك؟ شنو الدورو؟ الدورو قداش من فرنك؟ سألني يعني مين كنت عايش في باليرمو ودينتي وشيخ جينا لتونس تحكي لي على الدورو. انت قلت لي بلاد كلها بودورو. بودورو معناتها بلاد كعبة لا. علاش كعبة لا؟ خاطر هي brutta و brutta و brutta. تزيد تفسر لنا اكثر. هاي بطاقة تعريفي نحكي لك معناها. نحكي لك ولا؟ احكي لي ترى. خويا البلاد هذيا راهي يدوروا لي، انا كنت عايش في باليرمو فهمت؟ ها؟ يا حسين سيب علينا من العباد هذوما ما خص خص. ها؟ خص. على شنو هي؟ ايوه. هذه كارتي هني. ايش بك؟ ها؟ انا خويا البلاد هذه brutta، تعرف شنو معناها brutta؟ انا كنت في باليرمو ما تعرف الحكاية، هذا صاحبي يعيش معي في ايطاليا. جنوبا، تعرفها جنوبا؟ اي انت تقول لي عشت في ايطاليا وكنت في ايطاليا وترى شنيا، كنت عليك جيت لايطاليا جيت بمشاريع وجيت بخدم وجيت ما نعرفش. شنو البلاد هذي؟ ما نعرفش. انت كنت في ايطاليا وتحكي لي على ايطاليا، انت شو عملت في ايطاليا باش تجي تحكي على بلاد هكا؟ اعز بلاد ايطاليا. انت شو عملت في ايطاليا واعز بلاد ايطاليا وجيت تحكي عليها هكا وتقول تونس خايبة، شبيها تونس؟ شو عملت لك؟ خويا brutta. ايش عملت لك تونس؟ ما عطاتني. كونت انت في ايطاليا؟ عطاتني 200 دينار. اي بشوية بشوية سامحني نحكي مع هو. اي تفضل. تونس ما عطاتني حتى دور. وايطاليا عطاتك؟ اي. اي ما مكون لهنا في تونس، في ايطاليا كونت وجبت فلوسك لهنا. لا. مالك كيفاش؟ شنو كذب؟ لا ما نكذبش. مالك ايطاليا باهيه وتحفونه. ايطاليا خير من تونس. كيفاش خير من تونس؟ اعطيني شنو هي الفرق، ما هو كي تقول لي خير من تونس اعطيني شنو هي الفرق. عندي برتمان، عندي كذا، يا ريت. شنو ال différence بين تونس وايطاليا؟ différence ايطاليا يفرض العباد وكذا وكذا وكذا. هكا هيك. وتونس ما يفرحوش بالعباد؟ brutta brutta brutta. وش خليك ترجع لتونس كي انت هكا في ايطاليا؟ يعني ما رجعتش انا تو باش نمشي نحرق ونمشي هكا رجعت مادام تقول لي باش نمشي نحرق. ايه خاطر ولا رجعوك Expressis وغادي؟ لا لا. مالا كيفاش رجعت؟ رجعت خاطر حاجيك وحاجه قدرك باش نطلع. بديت حبس غادي؟ برشا. هي هاي تونس خير. هاك تحوس في ال CV. يعني ايه تونس؟ هاك تحوس في ال CV. عملت تونس؟ خذ عملت لك ايطاليا، عديت الشر عمرك في الحبس. تعطيني ناكل ونشرب ماء وحليب والدنيا وما تعرف الحكاية. ايه تونس ما عطتني حتى دور. والله ورحمة امي. يعني تحب تبدا قاعد على روحك وتونس ولا شكون يجي كل شهر يدق عليك الباب ويمد لك الفلوس؟ مش هذاك الموضوع. مالا شنو الموضوع؟ ايطاليا خير من تونس عايش خويا وسامحني في الكلمة ذي. ريتها وقتها في الجنوب. ايه كي تقول لي خير من تونس، اش فيها خير من تونس؟ خير؟ ايش فيها خير؟ يا ولدي العبيد تعطيك وكول وش هكا تو تحكي معايا. différence بيناتهم. différence بيناتها. غادي شنو ما عجبكش لهنا؟ معناها في ايطاليا. تعطي comparaison بيناتهم. باهي ريت في الجنوب هنا خويا نقعد رايد وكل يوم تجيني ندري شنيا عرفتها؟ ما تعرفها صحيح. يعني انت كون ملي يعني انت تحب تبدا قاعد وانت متكي وفي وتجيك الفلوس وحدها. لا لا مش هذاك الموضوع، مش هذاك الموضوع. ما شيء الموضوع، انت تو تقول لي خير ولا شنو ولا كونت الموضوع. تو انت بطبيعتك عطيتني جملة مفيدة. باهي مثلا انا تو في جنوبا ناكل ما تجينيش في تونس، فهمت؟ بارك الله فيك، تكلمت.